هلا مشاهدينا، اليوم حنسوي اطيب برجر لحم بالعالم، اطيب من المطاعم. هنا عندنا لحم 80% لحم و20% دهون، وانت تحتاج هاي النسبة اما يطلع البرجر كلش جوسي. نحتاج 3 فصوص مال ثوم للكيلو الواحد مال لحم. نحتاج الملح والباربيكيو صوص. هسه حنضيف 3 فصوص مال ثوم. هسه حنضيف الملح. هسه حنضيف 3 خواشيق مال باربيكيو صوص. هسه رح نقلب البرجر بالخاشوقة عمود البرجر تصير هشة. الريحة كلش روعة. أنا عندي قبق مال شيشة راح استعمل عمود اقدر اسوي البرجر. حخلي بالكيس مال نايلون بالنص. بس راح اخذ كمية هواية مال لحم مثل هيجي، ادخله بالنص، بعدين شوية شوية اكبسه على اللحم شوية شوية، مو قوي اما تقدر تصير هشة. هسه اهم حركة لازم نضغط على البرجر بالنص على مود ما تنتفخ اثناء الشوي. هسه راح نحمي الطاوة على الهاي على مود البرجر ينزق على الطاوة. هسه راح نشوي مالتنا البرجر بدون زيت اضافتها، ولازم تصير على طاوة تيفال عود ما تلزق. هسه الطاوة حمت، هسه لازم ننزلها على النص ونخلي البرجر على مود دقيقتين على وجه واحد، بعدين نقلبه. يا جماعة ما تحركون هاي البرجر، خلال هاي دقيقتين تضغطون على برجر على مود يصير هش. هسه قلبنا البرجر على الوجه الثاني. جايز شكله كلش طيب. هسه حنضيف الجبن، لازم تضيفون الجبن لمن هي ميديوم not well done. احنا هسه اخذنا قبق خلينا على البرجر عمود يقدر يعني الجبن يصير ميلت يذوب عليه. هسه راح نطلع البرجر من الطاوة وديها على البرجر البن نزلها. هسه راح نضيف الخس والطماطة. وهسه من البن الثاني ناخذ الكاتشب ما تدخلون هواي. هسه نضيف المايونيز، بس خلي شوية ما تدخلون هواي. هسه حنغطي البرجر بالبن فيني. جايز شوفوا شكله كلش طيب جوسي. شوف الجبن. ألف عافية. إذا انتم حبيتوه اكتبوا بالتعليقات. لا تنسون سبسكرايب شير ولايك. بيس.